البنات روحوا تشوفوا وتوصلوني les cadeaux لداري جديدة. كملوا الفيديو الاخير باش نفتحوا les cadeaux كيف كيف. ما تنسوليش ال like والاشتراك في القناة فضلا وليس امرا. سلام سلام الزينات ديالي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو بصحة جيدة وبأحسن حال ان شاء الله. حبيباتي ومتتبعاتي الغاليات، جيتكم اليوم فيديو جديد روتيني بعد ما رجعت من دارنا. هنا شاركتكم اول خطوة، وكما شفتوا البنات فتحت معاكم بيتي المتواضع. ان شاء الله ينال اعجابكم الفيديو، ما تنسونيش من ال j'aime وال abonner لكنتوا اول مرة تشوفوا القناة، وكملوا الفيديو كيف كيف. كما كنتم تشوفوا حبوباتي، هنا كنا وصلنا، كان وقت الفطور، ما كانش عندي الوقت باش نطيب، كوموندينا الفطور كما كنتم تشوفوا البنات، شرينا من برا. شوفوا والله ما كانش كيما ماكله تاع الدار وطيابه كنتي تكوني مطيباتي. هو كاع راح تقولوا لي انتي دايما تاكلي من برا، تصورينا المرة اللي فاتت البيتزا من برا كلش، تقولوا لي هذه الفنيانه ما تطيبش كاع في دارها ولا كيفاه؟ لا لا، راكم غالطين، انا نطيب في داري. وكملوا الفيديو الاخير باش تشوفوا طياب لالاكم الشاطره، الله الله بالطبع والشان. المهم حبوباتي، كان هذا الفطور تاعنا بعد ما رجعت من دارنا. تشوفوا هنا mélange viande ومع شوي شاورما والبطاطا مقلية كما كنتم تشوفوا، حاجة نسلكوا بها الحمد لله على كل حال، حاجة زعما نفطروا بها وخلاص، حاجة خفيفة. كما جينا كان وقت الفطور، شوي فاكهة والحمد لله، ربي اديمها نعمه وحفظها من الزوال. الحمد لله، نحمدو ربي ونشكروه. ما كانش شوفوا نرجعوا للصح، ما كانش كيما الماكلة تاع الدار وطيابه كنتي وتكوني عارفه واش طيبتي واش درتي فيه. وهنا رحت باش ندوش، كنت عيانه، جيت هنا عيانه، راكم عارفين الطريق ومنا، قلت ندير فيها دوش باش نريح. انا حبيت نشارك معاكم les cosmétiques اللي نستعملهم، على بالي البنات تحبوا دايما نشارك معاكم منتجات اللي نستعملهم والحاجات اللي تفيدكم وتدوا افكار bien sûr. ان شاء الله هذا الفيديو ينال اعجابكم، كثروا لي les j'aime والتعاليق الشابين كيما نتوما شابات. الفيديو اليوم متنوع وفيه بزاف مفاجآت راح ينالوا اعجابكم. كما شفتوا حبوباتي، قبل ما تفوتني الهضرة، هنا هذا ال gel douche البنات الغني عن التعريف، بزاف شباب، كيما على بالكم كامل شفتوها، في المواقع داير ضجه. هذا انا شريت في ال rose، كاين تاع مسك الطهارة، كاين الموف، كاين الاصفر تاع الكراميل والفانيليا، يعني كاين بزاف فيه نكهات، قلت لكم la vanille. المهم حبوباتي سمحوا لي صوتي راه متبدل شوية، خاطر راني مريضه ب la grippe، مرضت هذه المرة سخسختني la grippe. معليش الحمد لله على كل حال. ومعاه المرطب تاعو، كيما على بالكم في الشتاء ال corps تاعنا الجلد تاعنا ينشف بزاف، لازم الترطيب ماشي غير للوجه. لا علينا، انا دايرة مرطب للوجه ومرطب ثاني بعد نشاركو معكم مرطب للوجه نستعمل والغسول تاعي ان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله باذن الله. فكروني برك parce que ننسى دايما حبوباتي. هنا المهم كيما قلت لكم هذاك ال gel douche يجي معاه المرطب تاعو، كاين في كل الالوان، انتي واش حبيتي الريحة، يعني كي تروحي تشري تصيبي الاصفر ال rose. انا اخترت ال rose، قلت كي خلاص لي ان شاء الله باذن الله نشري الاصفر، رزق ربي ان شاء الله. وهنا حبوباتي مرطب الشفاه، هذيك ال boîte الصغيرة كما شفتوا البنات، لازم نرطبوا ال corps تاعنا، كما على بالكم فمنا دائما يتشقق من البرد بزاف، كي راهو البرودة لازم ترطيب اكثر من الصيف. ماشي معناتها في الصيف ثاني ما نرطبوش، بصح في الشتاء نحس اكثر لازم ترطيب بزيادة. المهم حبوباتي، كما شفتوا هنا، هذوما الهدايا اللي كانوا وصلوني للدار الجديدة، وصلوني من اهلي. كما شفتوا هذا اول cadeau، حبوباتي، هذا ال cadeau الاول كامل اللي وريته لكم في المقطع. هذا كان وصل، شريته لي اختي ربي يحفظها لي، وصلني من جبتوا لي cadeau اختي للدار الجديدة. دوك نفتح معكم كامل les cadeaux. على بالكم البنات كما كنتم تشوفوا والله ما فتحتهم، قلت حتى نشارك حبوباتي ونفرحهم معايا ويشوفوا معايا، يعني خطوة بخطوة نفتح معاهم les cadeaux. راني متحمسة بزاف. هنا كنت متحمسة، على بالكم مانيش عارفه كاع واش شراو لي، كلش راهو كما شفتوا هنايا في مغلف، يعني مانيش عارفه واش كاين حبوباتي. المهم حبيت نشارك معاكم، اقترحت عليكم في الفيديو السابق، قلت لكم est-ce que نشارك معاكم الهدايا اللي وصلوني للدار جديدة كامل، قلتوا لي شاركي معانا الهدايا، وانا لبيت لكم الطلب. اكيد حبوباتي نحب نشارك معكم كل التفاصيل كما يقولوا، surtout التفاصيل زعما اللحظات السعيدة وثاني الطاقة الإيجابية. نحب نشارك معكم غير الطاقة الإيجابية ونجيب لكم غير الطاقة الإيجابية حبوباتي. أول cadeau كما راكم تشوفوا، وصلني من عند اختي ربي يحفظها، نقولها ميرسي بزاف، يعطيك الصحة حبوبتي، ربي يحفظك ويحقق لك واش راكي متمنيه ان شاء الله. شوفوا البنات هنا هذا ال cadeau، انا والله البنات نحب les cadeaux حتى ويكونوا يعني ماشي من ال cadeau، ماشي القيمة المالية تاعهم، الهدايا كي يكونوا يعني من القلب ونية صافية والصح كي يتفكروك، هذاك هو الصح، يا لو كان بوردة كما يقولوا. هذا المثل في حديث الرسول صلى الله عليه وسلم، تهادوا تحابوا عليه افضل الصلاة والسلام. وثانيك ما عرفتوا لا صحيح ولا لا، المهم صحولي تضحكوش عليا برك، كيما قال وردة من الحبيب كشغل تفاحة ولا هكا، وردة من الحبيب تفاحة هكا normalement المثل هذا، ما عرفت لا صحيح المهم قبلوا عليا وخلاص. اول حاجة البنات في ال cadeau تاع اختي جابت لي هذه المنظمة، سواء نوريكم زعما البطاقة مكتوب فيها thank you. هذه المنظمة تاع les اكسسوارات بزاف شابه و cute. انا شوفوا قالت لي تفكرتك انتي دايما صوالحك تودريهم. شوفوا البنات تودرت لي منقوشه تاع فضة شحال غاضتني، وتودرت لي هذيك طاحت لي علينا، كنت ما شفتهاش، كنت نمشي ويمكن ما كنتش مزيرتها بزاف، ما فقت لهاش، كنت مزيرتها بزاف في وذني وطاحت لي. ثاني تودرت لي منقوشه ثاني في عرس خويا، تودرت لي منقوشه تاع ذهب. اي قالت لي تفكرتك انتي دائما كل حاجة يتودروا لك بزاف les اكسسوارات تاوعك، قالت لي شريت لك هذه المنظمة. شوفوا شحال شابه البنات، بزاف cute وهايله، يعني صغيرة في الحجم تاعها وترفد، يعني ديري فيها صوالحك نصيبها، يعني اي حاجة زعما نستفاد منها ماهيش خسارة. وهذا الكاس ال cute بزاف عجبني، وعلى بالها بلي انا نحب ال pink، نحب ال rose، rosy rosy. المهم البنات كما شفتوا، شوفوا البنات هنايا هذا الكاس نقدر نديرو للحليب hot chocolate، نستعملو بزاف استعمالات، بصح قلت لها بزاف كبير، يعني الله يبارك شكاره تاع حليب كامل نكمل لهم كامل الحليب، الله يبارك كبير الحجم تاعو كبير، نقدر نشرب فيه ال jus ثاني مع هذيك الاخرى تاع الشالومونه تاعو. المهم انا هي عارفتني نحب بزاف هذوما الفناجن ونحب نشريهم بزاف، هي جابتهم لي cadeau، يعطيها الصحة، merci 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 beaucoup. المهم كما شفتوا البنات، وعلى بالها باللي انا نحب، قالت لي انت تحبي التصوير بزاف، جبت لك فنجان شباب زعما بتزوخي عليهم، زعما روتين صباحي وقهوتك الصباح بتزوخي عليهم. على بالها بيا نحب هادو الصوالح، على ديك جابته لي cadeau. المهم ننتقلوا لل cadeau الثاني اللي وصلني من امي، ماما ربي يحفظها لي ان شاء الله. شوفوا هذا ال cadeau تاع امي، جابت لي ماعن طاس وكيسان. قالت لي باللي، قلت لها واش كاين هنا في ذي الكرتونه، قلت لي ماعن طاس وكيسان. هذيك هي اصلا نجوز به رمضان السنة مادام رمضان قرب. هذيك هي، هذه راني محتاجاته. ونحكي لكم حاجة هي ما حكيتها لهاش، ما كاش على بالها باللي تكسروا لي كيسان في الرحلة، تكسروا لي شحال غاضوني كيسان تاع الزجاج، هذوك الكيسان شحال نحبهم شابين، والزجاج تاعهم هايل، هذاك الزجاج اللي يجي صافي هكا. شوفوا فيهم واحد يعني كي تفرغي فيهم حاجة غازوز ولا يجوا روعه. المهم قدر الله ما شاء فعل، انا ولا ديرت لهم ال journal والاخر وديتهم في كرتونة، يعني زعما هما الوحيدين اللي تكسروا. دوك ما عرفت لا كي جاو يخرجوا الدوزان راهم كي جاو يحطوهم ما حطوهمش سوا سوا، ولا حطوهم بال fort على ذيك تكسروا. المهم مكتوب كما يقولوا، سبحان الله تكسروا لي كيسان، من جابت لي cadeau منا تاع كيسان وطاس، وفي ال doré اللي كنت حابتهم برك. انا كنت حابة هذيك القرعة اللي خرجت tendance اللي تجي هكا مقروصه من فوق، بالك شفتوها البنات، كاين بزاف اخوات صوروا مشترياتهم للاواني تاع رمضان. انا مازال مشريتش، هذو اول يعني ماشي مشتريات، هذا لحقني cadeau من امي شريته لي، ربي يحفظها وعلى بالها حنا نسا شحال نحبوا المواعن. كتبوا لي في التعاليق واش من cadeau في ثلاث كادوات، مازال cadeau اخير من بعد ان شاء الله كملوا الفيديو اخير، ما تسرعوش الفيديو باش تشوفوه. البنات واش رايكم في ال cadeau اللي عجبكم كامل من هادو les cadeaux؟ est-ce que ال cadeau تاع اختي ولا تاع امي ولا تاع عجوزتي؟ في الاخير نوري لكم ال cadeau تاعها. شوفوا البنات بزاف عجبني، وهذا الطاس يرفد هايل، وانا اول مرة راني نشوفه معاكم، حليت معاكم ال cadeau هنا تفاجأت. شحال نحب كي نكون زعما مع يوصلوني les cadeaux شكون كيفي ونفتحهم ونتفاجئ زعما واش كاين داخل. كنت بزاف عفوا نحب نتفرج بزاف فيديوهات اللي يفتحوا les cadeaux زعما مع متابعينهم في فيديو كيما انا درت لكم اليوم. ما شاء الله، الله يبارك. شوفوا الكاس تاعو والطاس الله يبارك كبير هايل. خلاص كنت حنشري طاس وكيسان، دوك راهي نقصت عليا ما راحش نشري، علاش خسارة يعني. قلت مادام شريت لي خلاص ما نعاودش نشري، نشري حاجة واحدة اخرى. كيما على بالكم قرب رمضان، ان شاء الله نصوموه بالصحة والهنا ان شاء الله، ما بقالناش بزاف و ما بقاش بزاف على رمضان. يا درا شريتو معا ولا مازال؟ انا والله غير مازال ما شريتش اصلا غير ذو الايامات، يعني ملي خلصت العطلة تاع الشتا جوزتها كامل في دارنا، ما بين دارنا ودار عجوزتي. وكيما راكم تشوفوا البنات هذا ال cadeau تاع عجوزتي، ربي يحفظها وربي يشفيها ان شاء الله شفاء لا يغادر سقما، ربي يشفيها ويعافيها ان شاء الله. ادعوا لها البنات في les commentaires ربي يشفيها ان شاء الله. جبت لي هذه الكوفيرطه، الكوفيرطه بزاف شابه البنات وحنينه، انا نحبهم هذوما تاع deux places هايلة، نفرشها في البنك تاعي. هذوما الكوفيرطات تاع القلوبه راهم tendance البنات، كاين بالابيض بالغوج، كاين بزاف الالوان وحنينه. نقول لها كثر خيرك وربي ان شاء الله يحفظك ويطول في عمرك. شوفوا البنات هايلة بزاف، هذه كانت الهدية الاخيرة تاع عجوزتي عفوا، سمحوا لي البنات راني من ذاك تروح لي الهضرة. وهنا حبوباتي، هنا يوم جديد كنت صايمه، كنت نشارك معكم فطوري بتعرفوا باللي لالاكم شاطرة والطيب ماشي غير تشري من برا. هنا كنت نقلي في الخضرة، هنا كنت حندير la soupe، كنت صايمه اليوم درت la soupe. هنا جبت لكم ريحه رمضان. وهنا كنت حنقلي الكبده، نقليها مع شوية ثوم، ما درتش مشرمله، كنت عيانه البنات مع la grippe مع مرض، درت غير حاجة خفيفة برك باش نفطر، وكانت هي العشاء تاعنا انا والزوج، درت حاجة خفيفة البنات. المهم حبوباتي ان شاء الله يكون نال اعجابكم الفيديو. البنات حبيت نقترح عليكم اقتراح، كاين بزاف بنات راهم يبعثوا لي قصصهم في التعاليق. ويقولوا لي انصحينا ولا قولي للبنات المتتبعات الاخوات اللي عندك في القناة ينصحونا او يعطونا حل لمشاكلنا او القصة تاعنا. حبيت نقترح عليكم اقتراح، واش رايكم نولي دايما في كل فيديو نحكي قصة من القصص تاعكم؟ اي وحده عندها استفسار او مشكلة او اي حاجة نحكيها في الفيديو ولا في اي روتين من روتيناتي. اكيد لازم ناخذ رايكم في ذي الفكرة، مادام انه اصلا راهو جاي رمضان. وش رايكم في محتوى القصص مع الروتينات؟ تحبوا قصص دينية ولا قصص عادية من قصصكم ولا من قصص المتتبعات؟ كتبوا لي في التعاليق حبوباتي لا يعجبكم هذا النوع من المحتوى. ما تنسوش تكتبوا لي est-ce que موافقين ولا لا. كل واحدة فيكم حبوباتي. وهذا كان فيديو اليوم، bye.